السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي راكم دايرين البنات؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا باحسن احوالكم يا رب. الفيديو تاع اليوم كيفاش نقوا الدواره من الخروف مباشرة من الكرشه للمصارين. بزاف les astuces تلقوهم في هاد la vidéo. نحتاجكم كامل تحطوا لي هذيك ال j'aime، واللي ماهيش مشتركة تشترك في القناة باش يوصلكم باذن الله جديد الوصفات. بعد هاد la vidéo ان شاء الله كاع تخرجوا فحلات وتنقوا الدواره الله الله في وقت وجيز. صدقوني غير طريقه سهلة بزاف بلا ما تبقوا تفركتوا في دوك المصارين. جبت لكم هنايا مقتطفات هكا من la vidéo كيفاش نقي الدواره، كيفاش نقي الكرشه. بازيت لكم البنات الاغلبية على الكرشه. قبل ما نبدو la vidéo تاعنا بلا ما ننسو نصلوا ونسلموا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، ونبدو بسم الله على بركة الله. بعد ما تكملوا الاضحية تاعكم وكاع يعطوكم هذيك الدواره في بسينه. نتوما حاولوا تعطوهم بسينه تكون كبيرة هكا باش ما تنغبنوش. الراس ديروه وحده، البسينه تاع الدواره ديروها وحدها. اول حاجة تبدو بها، بدو بالدواره، الراس خلوه بجيه، غسلوه وخلوه بجيه. هنايا الشحم رايحة نقلعه ونغسله مليح ونديره في الظل، ننشره في الظل، نديروش في الشمس رايح يذوب لكم. الا كانت سخانه تعرفوا رايحة تجي الحمان، نديروه في بلاصة تاع ظل. الشحم باش نخدمو به ان شاء الله الملفوف. هنايا رايحة نفصل هذيك الدواره، نقلعها بجهة وحدها ونقلع المصارين وحدهم. شوفوا هنا استعملت المقص باش بالخف ما درتش الخدمة، المقص في الساعة. هنا درت المصارين وحدهم كما وريتكم في باسينه، ودرت هنايا الدواره وحدها. شوفوا هنايا هذا الثقب كاين واحد برك، راكو تشوفوا هذاك المصران الغليظ رايحين نديرو به ال boudin. شوفوا هنايا نجيب السباله، نجيب ال tuyau تاعي وندير هذاك ال tuyau في الثقب هذا. كاين ثقب واحد برك، ما تفصلوش لان الدواره فيها زوج اجزاء، ما تفصلوهاش خلوها كيما راهي. الا فصلتوها رايحة تجيكم مقطعه من جهة. شوفوا هنايا شوية انتقبت لي لانه الدواره هذه الكرشه بسم الله ما شاء الله كبيرة ما شاء الله، زعما تغبن في الغسيل، surtout اللي عندها الضيق. غسلتها انايا غير في الحوش في البالكو، وما الضيق والباسينه كبيرة عليها، ما جاتنيش في قصعه ولا ما جاتني، جاتني غير في هذه الباسينه الكبيرة. اضطريت انني نهود هذيك الباسينه باش نغسل الكرشه. شوفوا هنا راني دايرة هذاك ال tuyau حتى تعمر، راني نشوفوا كيفاش راني ندير، راني نمخط في نفس الوقت. هنا قلت لكم طردقت لي شوية بصح معليش، زيرتها وغسلت. نتوما ان شاء الله يا ربي برك ما تطردق لكمش هكاك، زعما سلكتها، زعما تسلك بكل سهولة. كي تقعدوا تعمروا في الماء وتخووا، تعمروا وتخووا. هاد العملية درتها 4 مرات. شوفوا كيفاش راه الماء هذاك يخرج، يبقى يخرج موسخ بزاف، من بعد يبدا شوية، من بعد حتى تشوفوا هذاك الماء اصفالكم. شوفوا كيفاش راني نمخط فيها. قلت لكم هاد الدواره كبيرة ما شاء الله. نبقى نخوي فيها حتى نشوفها عمرت تماما، نعاود نخويها، نكرر العملية 4 مرات حتى نحس هذاك الكرشه تاعي كامل صفات. راح يولي كلشي حاله، بصح معليش مادام يكون الماء كلشي يتنقى. هنايا نحاول نقلبها قدامكم. استعن دايما بالمقص خير من السكين، بالمقص هكا باش في الساع. ونعاود نغسل هذه الكرشه. شوفوا تقريبا نقلعوها نقية. بالنسبة اللي نكرطوها ما نكرطوهاش، هذه مسالة اذواق، وكل واحد وعادته وتقاليده. حنا عندنا في ولاية سعيدة ما نكرطوهاش. بغيتي تكرطيها يا اختي حاجة اختيارية عندك، ديري لها البيكربونات ولا ديري لها خميره الحلوى والماء سخون، تتكرط لك facilement. كان ديريها غير في الماء سخون وديري لها كيس خميره الحلوى تتكرط لك. حنا ما نكرطوهاش، البنه تاعها هنا ومسألة أذواق. بلا ما تدخلوا لي في التعليقات نكرطو ما نكرطوش وأعق وبعق، كل واحد والاختيار تاعه، كل واحد نحترموا آراء بعضنا و le choix تاع بعضنا. دخلت لكم français عربية، أيا معليش خلي الفيديو كيما راه والله ما نقلعها. نمشوا هنايا هذيك تصدام القاضي، كانوا بكري يقولوا لها طلقت النساء، زعما غير باش نحفزكم البنات وكامل تغسلوا الدواره. كل وحده فيكم هنايا تتكلف هي بغسل الدواره هاد المرة، surtout بناتنا اللي راهم عاد 17 عام 18 عام حتى 16 عام تنجمي تنقيها، وعلاش لا تنقيها على ميمتك. شوفوا هنايا بعد ما نقيتها ونبقى نزيد نشوف، كل ما نحل نزيد نشوف لقاها مسخه نعاود تاني نغسلها، نعاودها شحال من مرة البنات. هنايا بعد ما غسلتها رايحة تاني من بعد نعاود نغسلها للمرة الاخيرة. حاولوا تحلوا هذاك التصدام هكا، تحلوا الفضلات تبقى فيه. ونمشوا هنايا للمصارين. المصارين تاني ساهلين، ما تتقلعيش. كي كنت انا عاد باديه، عاد دايرة الدار، ماني عارفه والو، و surtout تكوني عاد متزوجة صغيره، ما كيش زعما حنا نقولوا متمكنة كامل في صوالح تاع الدار. كنت الدواره ما نعرف لهاش صراحه، بقيت بشوية بشوية نتعلم. كنت نقلع كاع دوك المصارين نسلهم، كل مصران نغسله وحده. نعقلها هذه في التسمية تاع ولدي عبد الرؤوف، يا حسراه ولدي عبد الرؤوف الله يبارك، راه راجل، راه 14 عام. وفي داك الوقت ما كان كاين لا يوتيوب لا، و surtout كي ما يكونش عندك فرصة في داركم، من ال lycée لدار راجلك، زعما شوية صعيبه، بصح لي تكون باغي تتعلم تتعلم. حتى وليت professionnelle فيها، بسم الله ما شاء الله، زعما وليت نغسل الدواره في ساعه، ما تشدنيش même pas 20 دقيقه، même pas نكون غسلتها. c'est normal كي يكون الماء، كي تكون السباله مقطوعة رايحة تنغبني. هنايا جبت المصران الفوق الاول كاع اللي قلعنا منه الدواره، وهنايا راني دايرة هذاك المصران الغليظ حاشاكم في التحت هكا، باش كي تعمر يبقى وحده الماء يتمشى وتتنقى facilement. شوفوا كيفاش راني دايره، راني دايرة tuyau كيما راكم تشوفوا. واذا طردقت لكم جهة ونقصوا له، هنايا عكس الكرشه. الكرشه كنت زايدة السباله عادي، بصح بالنسبة للمصارين نقصوا السباله، خلوها تسيل غير بالعقل. صاي البنات، وكي تشوفوا مصران هكا تعقد لكم ولا سلكوه غير بشوي، كل ما يطردق لكم جهة اقطعوا بالمقص وعاودوا. l'essentiel ما تقلعوش كاع داك، تسلوش كاع المصران. شوفوا هنايا راه بدا يتمشى الماء، بدا يتمشى ويبدا يصفى. تشوفوا هذوك المصارين بداو يصفاو، لازم حتى يولوا بيض يشعلوا، والسباله تكون ناقصه. كي تنقصوا السباله رايح ما يطردق لكمش كامل المصران. حتى نشوف كامل تنقت. هنايا ما نبقاش نقلع في الموقع، نشد السباله وراني نشوف فيها حتى نشوفها تنقى. واذا اضطريتوا باش تقلوا هذوك المصارين كامل مع بعضهم اقلوهم. هنايا شوفوا راه بدا الماء يهود، درت باسينه هنايا هكا باش نوريكم رايح بالماء يتنقى. كي تكون السباله مقطوعة رايحة تتغبنوا، حاولوا ديروا هكا قمع كيما حنا نقولوا محكن، ديروا داك القمع وبدو تكبوا في الماء غير بالعقل، رايحة تغبنكم. تبغي زوج يعاونوكم هكا، واحد يشد هكا المصارين وواحد يفرغ هكا باش ما تنغبنوش، لازم المعاونه. بصح كي تكون السباله زعما تبعي هاد الفيديو رايحة تغسلي الدواره تاعك بكل سهولة. كامل الاخوات اللي راهم عاد عرايس واللي راها اول مرة في دارها واللي عمرها ما غسلت الدواره، surtout كي جابوا لكم كبش روماني، على بالي كاع الاغلبية راكم معيدين. بسم الله ما شاء الله، تبعوا هذه الطريقة وخلوا لي دعوه نتاع خير. هنايا شوفوا غبنتني الباسينه، درتها الفوق، قلبت الباسينه وطلعتها الفوق كما راكم تشوفوا، ودرت الماء لانه الباسينه مهوده بزاف غامقه غبنتني، درتها وخليت تهود. هنايا قسمت هذيك الكرشه، درتها بجهة تقطر وحدها، في ديروها في كسكاس. درت الدوارات المصارين تاني ديرهم في كسكاس. الكرشه رايحة نعاود نغسلها البنات هذا باش نديرها تقطر. شوفوا هنايا المصارين نرفدوهم بهذيك اللي نعلقوا بها الماشية، عطيتها للزوج يعلقها لي على طريقه البوشيه هكا باش تقطر لكم كامل. وبالنسبة للكرشه رايحة نقيها بالخل والماء، نقيها غاية. هنا لكم الفيديو تاعنا البنات، الى فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.